سلام امنا لما دمنا اول سعيد حزو زوص بتاع مزرارب زلو حبريتا كم سرعات ازي اسياسي لي هو بعوتب تخاتاتلو زبل قطين تئزاز وريدو السو طرح يكون بعل ارغاي كنت امزل بزلو انا مس ارتاويان الله غادلي اتا انكو افريقاويت هاجر زخونت ايثيوبيا نيكلراو مدبر صعات نمهنات تشباشبالا زيوم قالتون هلو كنتاتن حدش حبريتا تاتيزلكم قرب لو كسع مودات از فيديو زحابيركم نصرح كلنا لايك مغبار نجمرو نقصل اشو قدامه فيديونا مالتي بزعوا هلو كنتات سكنجمر بزعوا تግራይ ኤርትራንኩም بزعوا ኢትዮጵያ بزعوا ቀይሕ ባህረ بزحسات አርጋይ ወጽ መልስ እንዳሃበ ይዝርከብ ዘሎ انا مس ارتاويان الله غادلي إذا حيرزي أصلت أن هالله زملس تفرق عليه يلن زملس الأول مريحنا تجري ون يلن مصدي بزخان عارف من قد بريبلوماس والله برزو والله كملس دخل ربحنا تجري يلن أيو خونن أنكم واطئنا بحيلنا أيو خون مسلمين نسألوا سلام سلام خويناتين دلن إذا عم زعزلوا مسلمات أروع تخيلهم أو سكاهوت يلزم بهال خافيلهم موق ما ينتحطوا زوري وورا شو نهز تجري واستنا ثلاثة يخانو ليلا مريت تجري أنكو كملس ولا زخيل بحيل خاي نتمنى ستجري تجفف خاز بهال نجرين جفافن تجفافن يلن ولا تنا سماي تنعواف دق زعم زعد بهذا أول نسون أنا خمسة زري أدلهم نسون وزح زخبر كوين أي رخو كوان قليل سلذي بتنسو زمك حلو دل أير كوكادات أريد ولا تحس بها أوش 24 ساعة فيز أوت كتقولت ولا يوم كم زيبا تاير خانس بهال يوم مسليات تحصلت ما قالت زوبع غوره حزب تግራይ ናይ ምርኻስ حزب تግራይ ናይ ምውራድ حزب تግራይ ናይ ምብታን ሌላው መሬት ናይ ትግራይ ንኻሊ ሕሊፍካ ንምሃብ ዝተዳለው ዝወረደ እምሮ ዝወነኑ ድስኩላት ሰዲ ሕቶ ንሕርለዎም ኮይኖም ብዱ ብዝኾነ መንገዲ ክፈትሕሎም ዝኽእል ሓይሊ መሃብ አለ ለዛ ኩሉ ነገር ተዓፂኒ ኢሞ ብጠበንጋ ክፈትሕ እየ ዝብል ناي دكا ماسب أتحسسوا مواطن خويني يفلت. إسرائيل خم حدرا نايك علم. سلذ نحنا تودي لنا تجفعنا علم جفعتنا لهم أين قال علم سحل وريدهم. ثلاثة عمت قال شو عم تجمع كبير واقع خفيلهم. بزح إرتاو تسويه بزح إرتاو تسنكيلو بزح واقع خفيلهم حجر كوين. حجر كون كله علم الخاو حد جمالي ميم حجر كوينهم. إلى زماننا. ملستينا ويهاوم بس حاتي هاوم. إيهاب هاوم بعدين يهاو أفتحتي بعداو جزءات محرر نبرة دوبات حجم يمتكنجيلا سلذ عاصم من محضر نيرو دهراك من محضر نيرو كحيب حرب من محضر نيرو خالي خرك قوي خلي دكتور ياكو هاي المرام بحال الله صحفي يزل عاصم يمان الناس المصحف صحفي أو صحفي وزني أنا وياني أتوالد تجاجل لها كي جاي بحر سلذليكا 130 مليون لنا 120 مليون لنا ولا انا متاي 300 مليون زي الوكا 300 مليون سلذلوكا انا ماسكا انترناشونال بوردر تحس كاتي خاص مريت يقبني اخت كم يقرك خمت ولا 300 مليون هلا نجيب تتورى بعد لكين يختورى مالتي زين ارتبا بحيلس 120 مليون سلازل الناس بقى حزب زي بحري قبوي او عالمكم عايز مسرح لدي قطرو هندزي سلاز خنس بحري قبوي يزول ابني عالم لخ حق له اب ودو حورات هاجرات خبز العنقطلو اتا انكو افريقاويت هاجر زخونت ايثيوبيا نيكلراو مدبر صعات نمهنات تشباشبالا عبيت معكنا زينا عالم ازاربي كوين دولو بزحجوان اتقند ازاربي كوين دولو مغنيات حدا افريقا نفلما غزي كنزي عينت عبي مدب بمهلاو كلا يزارب خوين دلخا بوتين اذا مستيراوي طاولان مغنياتو بوتين نغليهم كندزي بزنوحاتو طاولا كقبلهم كله ويكا كنزي طاولا مالتي زي بعالماو درجه عبي بوليتيكاو تنتنايم دوبو بزح استفلالي رئيتات يم دوبو نابخا بخنزي تقبيل والله زي كل مدبات حنصيصاتو زلا عالم كي غرمتها يترفتن لابنت عبي ممنጨው صعات نيكلوراو مدبر ابز حلف اوارحوين عبي معرفو نفرت تحنص مخانا نعلم بسيره بزي وحد اوارح كندزي عينت بلان كندزي عينت غيان
عبيت معكنا زين عالم عبي أرستن جيرون أو يركبا نايك تسالي تخاتلت المخان زين فولو شير كومنت أين رسع ثانك يو እሺ ከም ሰማዕ ዘለኹም ማለት እዩ እዚ ኣብዚ ሓለፈ ማለት እዩ ምስ ፑቲን ኣብይ ኣሕመድ ተራኺቦም ማለት እዩ ብዛዕባ ኢትዮጵያ ክሰርሑ ዘላ ናይ ኒኩለር ፀዓት ማለት እዩ ዝሓስቦ ዘላ ኣብዚ ሕሳት ኢትዮጵያ እንዳተዘረበ ነይሩ ማለት እዩ ዝተፈላለዩ ማሕበራዊ ሚድያ እውን ዝሓበሬታ እንዳተኻፈለ ዝርከብ ኣብዚ ሕሳት ማለት እዩ እስኪ ምስ መምራ ብርሃ ድማ ምስ ዘሎ ኩነታት እዚ ዝተገበረ ጻኒሕት ንስ ቀፂልና ንስማዓዮ ሓደ ነገር ክፍለ ዘለዎ ምዕራብ ትግራይ ክወኩምሲ ናውዚ ናውግኡ ፈሩ ግዛዕ ገበሩ ብዝብል ዝግለጽ ስምምዕነት እውን ኣይኮነን ነይሩ ተዘረባ زوزروا زي جمر كاب سيشالس مرخاب ناي حالتات تقراين ناي أورمو بلتقنا لوقاتن مرخاب كاب جمر لي زي جمر زوج دايزي سلازي بلتقنا أورمو انت عينت زربع يحزمتيو وتي بدل بس حو خمزي لوم ناي دقة حيلي خمزي روم تساوي تمنا أنا خاف دليتي وتساي ስለዚህ ንሕና ንስኻትኩም ንገብሮ ውግእ ናይ ክልተ ኣሕዋት ውግእ እዩ ናይ ደገ ሓይሊ ኣለና ካብ ደጊም ናይ ደገ ሓይሊ ኢና ክንወቃዕ ዝግበአና ንተሓባበር ዝብል ኣጀንዳ ክፍኑ ገይሩ እቲ ስትራቴጂክ ኣምቢጊቲ ዝበልክዎ ብቀዳማይ እውን ሓደ እዚ ምክንያቱ እንታይ ኢሉ ስለ ዝኣምን ትዛው ትግራይ ዝበፅሐ በደል ኮነ ኢሉ ዓሊሙ ስለ ዝፈፀሞ ናይቲ ደረጃ ናይቲ በደል ስለ ዝፈልጥ ትግራይ ዝበፅሐ በሰላ ስለ ዝፈልጥ وزي كوسكوسل خلخو هاي لو من دجنا خالي ناي طفقات أجنداي كسالت الله يقول يوم كذا بلي. فلازم بقول سي ني أبى حراز الله خانو وقعني خنوط خاو جزء نجبر زبل حسوت أفتيون كالي مالتي. فلازم تجري أب شعوز وصلت تمركز إيه لكالي نيرو. نحنا أجندنا وعلى بريتوريا متقاري. بزقات وعلى مسرت مسخونة قداي تحازق في تصمي يقبوا إنه عواقعني جزء ناتو تأتايسو نحن هاي بالكتنا لذي مسخونة سبب أسباب بمقبار نتي وعلي نزي متقبار كتقوم له سلا زي يقبع أو زين إحنا أين واقعني أخلنا يستقراي تزح له فوق يأخلو هذا وق عير لين مش كله بسلام إنا خلنا برندلي قداينا ون بحقن ببوليتيكاوي مردان إنا نفتحه بزبل متكلي تنتشيكو مالتي سلازي دليت يقولون زيون ناي دليت زي مهلاوي نزي كتوقع واقعني نتي مجبري أجبرك مالتي وعلى عديمو زمتم حيلس زغط قط حيلس ندجنا تمليسكا مستحاد خوينكا بيلو بزح تصرف لي استراتيجيك ما حدا خو زغل بتصقنا ورمودو تايدخون قال شبدبد نيريو زي تግራይውን ማለኹም አይነት شبدبدات نيرو بيو بمسرته زي ጻውዕት زي አይተቀበሉን መንግስት ትግራይ ልክ አኔሩ ትዝለካ ዘለኹ ግን ሐቂ ከምዚሉ ኦቢል ታያትሪፉ ንዝብል ና ታያትሪፉ ጥራይ አይኮነን ታይ ከይምልከተካ ነው ንኽትዋጋይ ታይ ምልከተካ ፋኖሲ ንኽትዋጋው ስታይለካ ንስኻ ክትዋጋ እኳ ትኾንካስ مريت كذا حاجة شفتها في معرفة تقرأي نقيت وزل حيلي. الشكاز ما صار مالتي بزعبة أمريكان إيرتران كل تينز قبر زل ركوات مالتي كافتهم حدا زرارة بزي زلوا بزي محورة ميديا حدا يمالتي زعوا خاب بزوح عندها وهلا تصنيح وكساب حزم مالتي أول سعيد كعب الساعات حزوز وصحابري ثاني. بزعبة أمريكاون حزو دعني زخونه وره. إيرترا US Relations أب تحت زبل بمنستر قدات وطاعت عثمان صالح استمر حلو أخ منقست إيرترا مسمى غارب بريزيدنت حبرات منقستات أمريكا أب قداي أفريقيا مسعود بولوس وقعوا ركبا كايدو تبي عسران حموشتن مسكرم عسران حموشتن قن مبل 8 وعلى حبرات عقرات تهايدا ركب بميستر قدات وطاعت عثمان صالح تمر حلو أخ منقست إيرتران أما غارب بريزيدنت حبرات منقستات أمريكا أب قداي أفريقيا مسعود بولوسن نعمتات حشكيرو تسنح زمدنا إيرتران أمريكا نممحياش زعلم من بارو تقليتول إيرتران أمريكان دهر عمتاد نفال ماي أوانين بدرجة لعلوات سمز منقستات كم زعم السلوق عبر كبزة كايدا زلوا كميون مينستر عثمان صالح بعسران 4 النحاس عسران حموشن مسفليت الوخ حبرة أوروبا بكرنا أفريقيا أنتوبر تراخبو بزعبا إيرتران كتر حبرة أوروبا أنزلو هلو زمدنان متحببار ستاوي كونتات زبانا قرنا أفريقيا كيح بحرن وزته حساب كايرن كلو مس مينستر قدات وصاش ودن مس ماريا مال مرون تراخبو زتيو
أمريكان إنجليز عندما نود بشاشة بغتتا ودب السبيبكا نزغبابي أي تربي الشوب مالت ترير متنقطع هيبا من بارن يذكر أبي إثيوبيا حادة لبا من تليو إذ دامازي حجون مسرحيت أصوصا خمسا سلولو إذي صمدو بقانقوا إنجليزي بحال صمدو ناب تاريخ أو فتسام قيرن كاللو زر اسئلد ماي أشو مفتوحات هاتلتي مالتي أبز محارو ميدا كم زن سمع زغننا مالتي إيرترا در تقبر لامس إيتيوبيا أبز عبا عسب زررب خنقبرين أزبل حبريت هاتات انداو تغني يوز محارو ميدا مالتين بزح سوك عند زرارة بتاني حيو مالتي أبز ساعات سكي بزعو خا إيرمياس حيزوز وصح حبريتاني إيرترا بناي وصاي قداي منستر عثمان صالح أب واشنطن دي سي زتقبر آخيبا زسمعتو مدر إيتيوبياويان يزراربولو اللو إذا زين هذه نسمع يوسكي كذي كربت هازم كدك لا يجرب سا وينم يبصر أفدق سرات وربوچان كفت ማድረጓን ተቀጥላለች ከዛ ውጭ ያለውን ፍላጎት ግን አታስተናግድም ሲሉ ተሰምቷል امبار كم ز سمعكم موي ازي اخيبا ازي اب واشنطن دي سي تغبر اخيبا كله اذا اخيبا ازي نايتوم افدق بحري زيبلهم حاجرات وصاي غداي منسترات ز تاكبلو اخيبا ابو يو عثمان صالح اتزربازي اسمعوا زلو እዚ ዘርባዚ ድማ ብዛዕባ እዞም ባህር አፍ ደገ ዘይብሎም ሃገራት ከመይ ገይሮም አፍ ደገ ባህሪ አገልግሎት ከም ዝረኽቡ እዩ ሓሳብ አቅሪቡ ኣብቲ ሓሳብ ድማ ኤርትራ ነዞም አፍ ደገ ባህሪ ዘይብሎም ሃገራት ናይ ባህር አገልግሎት ንኽረኽቡ ከም ትፈቅድን በቲ ዓለም ለኻው ሕግ ድማ ተገልገልቲ ክኾኑ ፈቃዳ ከም ዝኾነ ነገር ግን ኣብ ክንድኡ ባህር አፍ ደገአ ወይ ከአሉ አላውነታ ንወተሃደራው አገልግሎት ዝውዕል ናይ ባህሪ ኃይሊ ዘአመሰለ ነገራት ከም ዘይተፈቅድ ሉዓላውነታውን ሕሊፋ ንዝኾነ ሃገሩን ክትህብ ከም ዘይትደሊ ሉዓላውነት ናይ ካልኦት ሃገራት ክደፍሩን ከም ዘይትደሊ ከምኡ ድማ ሉዓላውነታውን ክሕሎ ከም ትደሊ ተዛሪባ እዩ ዝብል ነዚ ዜና እዚ አድላይ አገዳሲ ዜና ኮይኑ ኣብ ኢትዮጵያ መዘራረብ ኮይኑሎ ኤርትራ ኣብዝ እዋንዚ ንአብይ አሕመድ አፍ ደገ ባህሪ ንምሃብ ምንም ጽገም ከም ዘይብላ ነገር ግን አፍ ደገ ባህሪ ዘይኮንኩስ ኃይል ባህሪ ከቀምጤ ዝብል ሕቶ ናይ ብልጽግና ግን በህምዚላ መሊሳቶላ ምክንያቱ ቀድም ሕጂ ኣብ ኢትዮ ፎረም ወጽዩ ዝነበር ሓበሬታ ኤርትራ በተዓለም ለኻዊ ዝኾነ ሕጊ ናይ ክልተ ሃገራት ናይ ባህሪ አገልግሎት ነዚ ነገር ዚ ክሰርሑ ድሉ ከም ዝኾነትን ነገር ግን አብይ አሕመድ ኃይል ባህሪ ዘይቀምጠሉ እንተዳአ ኮይኑ አይደልን ኢሉ ነትውዕል አፍሪስዎ ከም ዝነበረ ኢትዮ ፎረም ባዕሉ እዩ ነዚ ዜና ሓቢርዎ ነይሩ ሎሚ ዑስማን ሳልሕ ብዕሊ አፍ ደገ ባህሪ ዝደሊ አገልግሎት ዝደሊ ዌልካም በተዓለም ለኻዊ ሕጊ ክረክብ ክእል እዩ እግዳ ግን ባህሪ ኃይሊ ከቀምጤ አጽዋሬ ከግብሬ ወታደራው ኃይሊ ከቀምጤ ዝብል ግን እዝነይ አይሰምዕን እዩ ኢላ ካብኒ ኢትዮጵያ አፍ ደገ ባህሪ ወይ ከ ኃይሊ ባህሪ ዘቀምጡ ንኢማራት ዶይ መሐሸን ሐቀዱ ሰላም ማልቲ እሺ ካዝማጣን ማማልቲ ያው ብዛዕባ አወል ሰይድ ኣብዝ መሐራሚ ዳ ብዙሕ ነገርና ተዋለ ዘሎ ማለት እዩ ሓደ ካብኣቶም ድማ ከስኪ ካብ አዲስ አበባ ብዛዕባ እንዳተዛረቡ ዝርከቡ ወይ ከዓ نعاي تخطط جيروم ليوم داولي زركب زلو اسكي انت قاتي موزل غاتيلا نسمعيو نخيدنا بهلو كونات اللوز بالبروباغندا الشاغيلو كازغني دما قطتا نبابيك نغركا حز إنسان ما نأبي ترجملو كسادو سجاب زنقت قنينو خمز كتاتل الرجاجي تلو عبد فلما رضوان حسين دات تعرفه انداس حقو كم وازا كتاتل ونيرم نسرعي كنتات صمدو قبراو مسكونو من ززنا دقو وندا فرس كلهم خيد مسجمركم قنا كم سرعات ازي سياسي لي هو بعتب تخطاتل وزبل قطين تئزاز وريدو زخفل ترجمان تقصير اللي يركب سلازا انا اب 4 كيلو اكتيفيست زي كونكو سرع كوين له مالتيو انكو حبسنا اش مفتوحات هاتلتينا لم زنور حبريتات زي من قالتو نيرم اب قصال بحدش حبريت خص عن رخب كن مز فيديو زمصاهم كلهم لايك مغار كيترسو سسنا يصطبق اسمعنا